يا جماعة عاملين ايه؟ النهاردة طبعا هنعمل ريفيو سريع كده عن مجموعة غسالات اطباق ل10 فرد وال14 فرد وال13 فرد. طبعا يا جماعة اللي قدامنا دي اريستون 10 افراد مقاس 45 سنتي عرض. اللي قدامنا دي يا جماعة تحكم يدوي 10 افراد 7 برامج، طبعا اقل استهلاك كهرباء فيها زي ما انتوا شايفين كده. اللي قدامنا فوق دي يا جماعة هنا التحكم بتاع التشغيل بتاعها، برنامج تأخير الوقت، برنامج التشغيل، طبعا برنامج تأخير نص حمولة. عدد الرشاشات اللي فيها يا جماعة بيكون 2 رشاش هنا اهو زي ما انتوا شايفين، ورشاش تحت خالص. الرشاشات بتاعتها يا جماعة بتكون عندنا اهي. طبعا الاتنين يا جماعة هنا الرشاش بيكون في النص هنا، الدم الداخل بيكون متوصل بالغسالة من جوه، وطبعا الرشاش التاني بيكون تحت في اخر الغسالة. طبعا يا جماعة دي علب الملاحات عندنا عشان لو حضرتك طبعا عايز تغير الملاحات بتاعتها. الرف اللي تحت ده يا جماعة بيكون رف طبعا الاطباق الكبيرة والحاجات اللي هي البايركس والحاجات دي بتتحط هنا. العلبة دي يا جماعة بتكون علبة المعالق وعلب الشوك والحاجات دي كلها. طبعا ضمان شركة اريستون، ضمانها 5 سنين من توكيل بيتك. طبعا بلد المنشأ بتاعتها يا جماعة، بلد المنشأ بتاعتها بتكون بولندي، تقفيل مصري. طبعا عندنا هنا يا جماعة طبعا فيها برنامج توفير في الكهرباء، ان هو بيوفر لنا في الكهرباء بتاعتها بنسبة 30%، وضمانها بيكون 5 سنوات من شركة اريستون. طبعا يا جماعة الغسالة هنا بيكون فيها هدوء، يعني ما فيهاش صوت خالص عند التشغيل او عند الغسل بتاعها. نيجي للي قدامها هنا دي يا جماعة، دي الفريش ال10 افراد برضو تحكم يدوي زي ما انتوا شايفين كده يا جماعة. 2 رشاش برضو للغسالة، 2 رشاش للغسالة، ده الضمان. طبعا عندنا هنا الحافة بتطلع معانا على الباب على طول، الميجر بتاعت الباب بتجري مع الباب اوتوماتيك. نيجي يا جماعة عند الرف الفوقاني هنا، ده رف الكوبايات ورف الشوك. دي الرفوف بتاعتها زي ما انتوا شايفين كده، الرف بتاعها ممكن يخرج مع الباب زي ما انتوا شايفين، مفصلة الباب بتخرج مع الباب لحد الاخر، وتقدر طبعا ترجعها تاني. الرشاش بتاعها بيكون في المنتصف هنا يا جماعة، بيلف لفة 360 درجة عشان طبعا بيغسل كل الصحون معاك بكل سهولة، مفيش اي مشكلة. برضو العلبة دي يا جماعة علبة الشوك، العلبة اللي عندنا دي يا جماعة علبة الشوك وعلبة المعالق، وطبعا علب الحاجات المعدن. ضمان يا جماعة ضمان شركة فريش، المكونات بتاعتها بالكامل بتكون ايطالي. الضمان بتاعها بيكون ضمان 5 سنين من شركة فريش. اللون بتاعها اللي بيكون متوفر في السوق اللون السيلفر واللون الابيض، بس طبعا الناس كلها بترشح اللون السيلفر احسن بكتير قوي من اللون الابيض. ده زرار التشغيل والقفل عندنا هنا، ده زرار الوقت. عندنا هنا زرار البروجرام اللي هو انت حضرتك عايزها نورمال، عايزها ايزي، عايزها بلس اللي هو الازاز بس. طبعا الستارت واللي انت تعيد المسحوب من تعيد الغاز.